السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتابي في اللغة العربية للسنة السادسة ابتدائي، الوحدة الأولى، حضارة كونية. إذا اليوم عندنا الدرس في الإملاء، تصفية الصعوبات الإملائية في الصفحة 30 من كتاب اللغة العربية، كتابي للسنة السادسة ابتدائي. إذا لدينا السؤال الأول. إذا أصحح ما جاء من أخطاء في النص وأعلل تصحيحي بالقاعدة المعتمدة. إذا غادي نصححوا الخطأ ثم نستحضروا القاعدة. إذا لدينا الخطأ هنا في هذه الكلمة. إذا وهو الحفرة التي. إذا ما هو الخطأ المرتكب هنا؟ هو التي تكتب فقط بلام واحدة. تكتب بلام واحدة هكذا. إذا الصحيح هو هذا التي، وهنا عندنا همزة وصل التي. إذا الخطأ هنا شنو الخطأ المرتكب؟ هو تحذف لام في الاسم الموصول التي وتنطق. إذا تحذف وتنطق. إذا حنا كنطقوها ولكن هي محذوفة، يعني تحذف لا ترسم، يعني لا ترسم ولكن تنطق. هذا هي القاعدة فيما يخص هذا الخطأ. إذا ننتقل إلى الخطأ الموالي الذي سطر عليه. لقد هنا إلى قرينا الجملة كاملة غادي نستنتجوا: وهذا الجيران لا تكاد تخلو منها حضارة. لقد وجدت، هنا وجدت في الحضارة الرومانية والبيزنطية والقرطاجية. إذا هنا الفعل وجدت. إذا هنا خصنا الفعل نبنيوه للمجهول. إذا وجدت، عفوا وجدت. إذا هنا الفعل ينبغي أن يبنى للمجهول، لأن إلا بنيناه المعلوم ما غادي يوقع الاضطراب. لقد وجدت في الحضارة، ما يعني هنايا إن الضمير يعود على الجيران، والجيران هي التي وجدت، هي اللي توجدت في الحضارة، ماشي الجيران، ماشي هي اللي وجدت باش غادي نقولوا وجدت. هذا هو الخطأ المرتكب. إذا ننتقل إلى الخطأ الموالي: والمواد الاستهلاكية. إذا هنا الخطأ هو أنه الاستهلاكية هنا عندنا همزة وصل، لأن ألف ولام، ولكن حتى هنا عندنا همزة وصل. لماذا همزة وصل؟ لأن هذه الكلمة يمكن أن ننطقها إذا دخلنا عليها الواو. إذا هذه كلمة تكتب بهمزة وصل وليست قطع، بهمزة وصل وليست قطع. للتأكد من ذلك نسبق الواو. إذا سنقول واستهلاكية، لا تنطق، وبالتالي يجب أن تكتب همزة وصل وليست همزة قطع. هنايا أو قبور لدفن، ماشي لدفن. إذا الخطأ الذي ارتكب هنا، نقول هنايا قبور خصنا الضمة، لأن هنا هذه معطوفة على الاستهلاكية. إذا قبور أو قبور لدفن. إذا لدفن ليس لدفن. إذا هنايا مصدر الفعل دفن، مصدر الفعل دفن. نقول دفن ولا نقول دفن؟ مصدر الفعل دفن. إذا نقول دفن ولا نقول دفن. ثم ننتقل إلى الخطأ المرتكب: أو مخازن تحفظ. يعني عاوتاني مخازن تحفظ. إذا الضمير يعود على المخازن،
تحفظ. إذن كذلك هنا نفس الخطأ الذي ارتكب في وجدت. هنايا تحفظ وليس تحفظ، لأن الضمير يعود على المخازن التي تحفظ. إذن هنا الفعل يجب أن يبنى للمجهول، فعل مضارع بضم أوله وفتح ما قبل آخره. وقد استطاع العلماء اكتشاف. إذن هنا الخطأ هو اكتشاف، تكتب كذلك بهمزة وصل. لماذا؟ لأنها مصدر للفعل اكتشف. اكتشف فعل خماسي، ونحن نعلم بأن الفعل الخماسي في الماضي وفي الأمر وفي المصدر يكتب بهمزة وصل، ولهذا يجب أن نكتب. وإذا بغينا نجربوا غندخلوا الواو كنقولوا واكتشاف. إذن لا تنطق، إذن همزة وصل. إذن اكتشاف تكتب بهمزة وصل وليست قطع، وليست همزة قطع. السؤال التي سبق أن تطرقنا إليه في البداية. إذن التي تحذف اللام في الاسم الموصول التي ولا تنطق. إذن نفس الخطأ الذي ارتكب فيما سبق. إذن ننتقل إلى السؤال الموالي. أملأ الجدول التالي بالاسم الموصول المطلوب. إذن عندنا هنايا اللذان. إذن هنا المؤنث نتاعها اللتان. اللتان لا تحذف اللام، تكتب وتنطق. اللواتي المذكر ديالها الذين. إذن في الذين كنحذف اللام. إذن اللام يعتبر من المحذوفات، لأن في الإملاء هناك بعض الحروف التي تحذف. مرة نحذف الألف، مرة نحذف اللام، كما رأينا ذلك في السنة الخامسة ابتدائي. إذن هنا في الحق إلا كان نجيو نكتبوها خصنا نكتبو جوج اللام، ولكن اللام تنطق ولكن لا تكتب ولا ترسم. إذن الذي كذلك، الذي ننطقها مشددة يعني مدغمة فيها إدغام، لأن احنا كنعرفوا بأن، ولكن نكتب لاما واحدة. ثم التي تطرقنا إليها. إذن هنايا راه هي أصلا خطأ. علاش؟ لأن يجب أن تكتب بلام واحدة. إذن هذا كل ما يتعلق بهذا الدرس. هذا الشيء هذا عنده علاقة بالقسم. إذن كل ما يتعلق بهذا الدرس حول تصفية الصعوبات الإملائية من كتاب اللغة العربية، كتابي في اللغة العربية للسنة السادسة ابتدائي.